تخيل معايا ان كان في مشهد بين عز والسقا اتصور مرة واحدة وما كانش في مجال للإعادة. المخرجة ساندرا نشأت قالت وقتها ان لو المشهد ده ما نجحش من اول مرة احنا هنوقف التصوير ونرجع كل حاجة زي ما كانت. والسبب التوتر الكبير بين احمد عز والسقا. التوتر ما بينهم وصل لدرجة ان كل كلمة وحركة في المشهد ده كانت مشحونة بعواطف حقيقية مش مجرد تمثيل، لان ورا الشاشة كان في صراع حقيقي بين عز والسقا، صراع الزعامة. كل واحد فيهم كان عايز يكون هو البطل الأول للفيلم. السقا كان شايف ان هو الأكشن مان بتاع السينما المصرية وقتها، وده كان فعلا حقيقي لأنه وقتها كان طالع من فيلم إبراهيم الأبيض واللي غني طبعا عن التعريف. لكن أحمد عز كمان كان داخل بقوة وعايز يثبت نفسه، عايز يثبت ان هو مش مجرد شاب وسيم، لأ ده كمان بطل تقيل يليق في أدوار الشر. والنتيجة كل واحد منهم كان بيطالب ان اسمه يتكتب قبل التاني، والشركة المنتجة اضطرت ان هي تحط الاسامي بنفس الحجم جنب بعض علشان ترضي الطرفين. في مشهد المواجهة الاول ما بينهم السقا كان المفروض يضرب عز بالقلم، لكن احمد عز اعترض طبعا وقال المشهد لازم يتصور من زاويتين وما ينفعش القلم يجي على وشي فعليا. وطبعا السقا قال انا بحب التمثيل الطبيعي وده هيطلع المشهد اكتر واقعية. وحصلت مشادة كبيرة ما بينهم في الكواليس لحد ما المخرجة ساندرا نشأت اتدخلت واضطرت ان هي تلغي المشهد بالكامل علشان العمل يكمل. ومن ساعتها السقا وعز شخصنوا الامور مع بعض وتحس ان هم ما كانوش بيمثلوا. انا عايزك تركز على كل مشهد ما بينهم كده وتقول لي حاسس بايه من غير مبالغة. تحس ان المشاهد ما بينهم واقعية اكتر، يعني ده مش مجرد تمثيل. مش عايز اطول عليكم بس بعد الفيلم ده اتقال ان هم اتجنبوا بعض تماما ومفيش اي فيلم جمعهم تاني من وقتها. وده بالرغم ان الجمهور حب الكيمياء ما بينهم جدا وطالب اكتر من مرة ان يكون في المصلحة اتنين. لكن المخرجة ساندرا نشأت اعتذرت وقالت مش هينفع لاسباب فنية.